البارح توفى الشاعر دحيم الغنامي راعي رمحة، جعله في جنات النعيم. ادعوا له وادعوا لأموات المسلمين، الله يغفر لهم ويرحمهم. دحيم راعي الوصية المشهورة اللي يقول: وإن مت قبري خابره يم سفوات، ولا دفنوني عند بير السعاري. الله أكبر. يقول: يا حمود نزل من حطب كشب دفعات، فرقها اللي توبيتها الحداري. عرن حمر يسرج لي 10 ساعات، نجدي عليه دلالنا والغواري. نبي ننظم فوقه شعر وابيات، يطري عليه من حياتي طواري. 50 عام اللي مضت سن ما جات، لا تجرة عندي ولا من مصاري. واحذر زمان طالع فيها شارات، غفلة شباب وصاحي الفكر داري. كثرة ذنوب الناس في كل حاجات، ويطلع فساد في البحر والبراري. والحرب باقي له على الناس ويلات، مثل المعاصي يذهبن الذراري. حافظ على دينك وخمس الصلوات، واحذر تدخل بين بايع وشاري. واخذت لي في نجد ناسه وجولات، واليوم طبق دفتري مثل غاري. ومت قبري خابره يم سفوات، ولا دفنوني عند بير التعاري. في عبلة بين الهضاب المنيفات، قبر خلا تذري عليها الذواري. أظن يطاني من البدو مرات يدعون لي، ولا يجي في طاري. وبديارنا يا حمود حيين واموات، من زالنا فيها ومن مات ضاري. يا ما نزلنا يمها من سنوات، من زالنا في القيض ولا الصفاري. ويوم الحياة الطيبة والرغانات، تلقى فيها وجول الحباري. ويا ما دفعنا من عشاير وخلفات، يوم اصطفاق البدو فوق الخباري. ملح تصدر من خباري العبيدات، تسمع هدير جمالها فالغداري. من كثرة والعربان ولا الغنم جات، سقنالها المقهور برضنا قفاري. وندنوا الزمل الضحى والدبشبات، رعى الغنم مالها نصيب مباري. دنوا لهم حر من العدمليات، يصرخ شداده من كبار العتاري. ومرسنينه بالحبال القويات، ما يضرب المجنون دوبها إداري. وعسولهم قفر يجي 10 شدات، ما تسمع إلا في حس الزواري. رحمة الله عليك يا دحيم.